الحمد لله ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. قال سبحانه: إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. أيها المؤمنون، إن الله عز وجل كرم ذوي الفضل وحفظ لهم مكانتهم ليعرف الناس قدرهم ويقتدون بهم، فخص سبحانه وتعالى أنبياءه ورسله عليهم السلام بوجوه من التكريم، وميزهم بمراتب من الرفعة والتقديم. قال تعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. فمنهم أولو العزم الكرام، وخاتمهم سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، الذي كرمه ربه أفضل تكريم. قال ابن عباس رضي الله عنهما: ما خلق الله عز وجل ولا ذرأ من نفس أكرم عليه من محمد صلى الله عليه وسلم. ولقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يكرم ذوي الفضل من أصحابه، ويثني على جميل صنيعهم، ويحفظ لهم معروفهم، وبالخير يذكرهم. فكان صلى الله عليه وسلم إذا ذكر خديجة رضي الله عنها أحسن الثناء عليها، وقال صلى الله عليه وسلم: صدقتني إذ كذبني الناس، وواستني بمالها إذ حرمني الناس. وأشاد صلى الله عليه وسلم بتضحيات أبي بكر رضي الله عنه وكريم بذله، فقال صلى الله عليه وسلم: إن من أمن الناس علي في صحبته وماله أبا بكر، أي من أكثرهم جودا وسماحة بنفسه وماله. كما امتدح صلى الله عليه وسلم أصحاب الأخلاق العالية والكفاءات العلمية الراقية، ليكون ذلك تكريما وتحفيزا لهم، وليبين للناس جهودهم وكفاءتهم، فيتخلقوا بهديهم وسمحتهم ويستفيدوا من علمهم وخبراتهم. فقال صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقرأهم لكتاب الله أبي بن كعب، وأفرطهم زيد بن ثابت، وأعلمهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل. ألا وإن لكل أمة أمينا، وإن أمين هذه الأمة أبو عبيدة بن الجراح. وفي ذلك إشادة لكل صاحب كفاءة ومهارة. فاللهم اجعلنا لأصحاب الفضل مقتدين، ووفقنا بطاعتك وطاعة رسولك محمد صلى الله عليه وسلم،
وطاعة من أمرتنا بطاعته عملا بقولك. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله المتفضل على جميع خلقه، المنعم على ذوي الفضل بمزيد كرمه، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد خاتم رسله وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهديه. أيها المؤمنون، كان النبي صلى الله عليه وسلم يكرم أصحابه ذوي المواهب ويثني عليهم ويشجعهم، فقد قال لأبي موسى الأشعري مستحسنا صوته في قراءة القرآن: لقد أوتيت مزمارا من مزامير آل داود. ومدح ابن مسعود على دقة تلاوته لكتاب الله قائلا: من سره أن يقرأ القرآن غضا كما أنزل فليقرأه بقراءة ابن أم عبد. كما كرم صلى الله عليه وسلم أصحاب الإنجازات، فأعطى كعب بن زهير ابن أبي سلمى بردته، ومنح عبد الله بن أنيس عصاه، فقال له: هي علامة أو هي آية بيني وبينك يوم القيامة. وأشاد صلى الله عليه وسلم بأصحاب المهارات من الصناع، فعند بناء المسجد النبوي رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحد أصحابه مهارة في البناء، فأمر أصحابه أن يقدموه، وقال صلى الله عليه وسلم: فإنه أحسنكم له مسا وأشدكم له سبكا. وكل ذلك من صور التحفيز للمتميزين في المواهب الرائدين في علومهم، والتكريم لذوي الفضل في أفعالهم، والإحسان في أخلاقهم، وسيرا على نهج القيادة الرشيدة في تكريم أهل الفضل والتميز لتشجيعهم على مزيد من العطاء وخلق روح المنافسة لدى الغير. فإن من واجبنا أن نحفظ لكل ذي فضل فضله ونثني على عمله، سواء داخل الأسرة من الأم والأب والإخوة والأخوات، أو في محيط العمل، أو أصحاب المهن المختلفة كالطبيب والمهندس والموظف والمعلم والطالب، ليكون الجميع في عملهم مجدين وفي مجالاتهم نابغين وللمجتمع نافعين وفي رفعة الوطن مسلمين. هذا وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفق رئيس الدولة الشيخ محمد بن زايد ونوابه وولي عهده الأمين، والشيخ محمد بن راشد وولي عهده ونوابه وإخوانه حكام الإمارات وأولياء أمورهم لكل خير ترضاه يا رب العالمين. اللهم أدم على دولة الإمارات الاستقرار والرقي والازدهار. اللهم ارحم الشيخ زايد والشيخ راشد والقادة المؤسسين والشيخ مكتوم والشيخ خليفة بن زايد والشيخ حمدان
وشيوخ الإمارات الذين انتقلوا إلى رحمتك، وأدخلهم بفضلك فسيح جناتك، واشمل شهداء الوطن برحمتك وغفرانك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وذرارينا يا أكرم الأكرمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.